وانا بتكلم دلوقتي في مباراة بتتلعب بين مصر والجزائر في استعدادات بطولة كأس العرب. وسبحان الله، من ضمن المفارقات الغريبة ان المباراة بتتلعب على استاد القاهرة. وحاجة غريبة جدا، مصر والجزائر بيلعبوا النهاردة. كانت برضو الذكرى ال36 لمواجهة مصر والجزائر في تصفيات مونديال 1990. ما ننساش المباراة اللي كان حسام حسن واحد من نجومها، وبهدفه بنرجع لكأس العالم بعد غياب 56 سنة. كان زي النهاردة كده يوم الجمعة 17 نوفمبر 1989. لكن يوم 17 نوفمبر برضو ذكراه مش مقتصرة على منتخب مصر أو منتخب الجزائر، لأن كمان يوم 17 نوفمبر ده يوم خاص بالأهلي والترجي. ما ننساش إن زي النهاردة كده من 24 سنة كورة أو صاروخية سيد عبد الحفيظ بترجع الأهلي مرة تانية لنهائي دوري أبطال إفريقيا بعد غياب 14 سنة. وبرضه زي النهاردة كده من 13 سنة في أحلك أوقات الأهلي بيعمل عظمة قصاد الترجي في ملعب رادس، والأهلي بيفوز بدوري أبطال إفريقيا في 2012 للمرة السابعة في تاريخه. يوم 17 نوفمبر هو يوم مصر والنادي الأهلي.